poder pagarse una carrera y venir aquí a Barcelona y sentarme en un puesto de trabajo en una de las mejores productoras de Barcelona. Pero ¿qué pasa? Yo no nací para estar sentado. Yo no nací para estar sentado. Yo nací para cumplir con un propósito de llevar este mensaje a las naciones del mundo. الوغ كان هذا واحد الملخص صغير بارطاجيته معكم ديال انترناسيونال نيتوركرز تيم، الموفمون اللي بديناه في سنه 2011 واللي تمكنا ان من خلاله الحمد لله اننا نشوفوا كيفاش اكثر من 5000 بيرسون على الشيل ناسيونال اي دي مليون على الشيل انترناسيونال يبدلوا لا رياليتي ديالهم، يفهموا انهم كاينين دي زالتيرناتيف، كاين دوطخ اوبسيون من غير هذيك لوبسيون اللي كنا كبرنا عليها وقرينا وهي اللي كانت عندنا ان جيت ديفرونس ديالنا اننا خصنا نخدموا واحد البوست مزيان اللي يضمن لك واحد لا ستابيليتي باش امورها تحقق. مزيان هادشي مزيان، ما عندناش ماشي مزيان، مي كاينين دوطخ التيرناتيف. كاينين الناس اليوم اللي كنشوفوهم غير بالابليكاسيون اولا غير اليوتيوب اولا غير تويتر كيدير دي مليون. الوغ كاينين هادشي هذا صافي 6 حنا كنهضروا عليه، واليوم قدرنا اننا نوصلوا ل 5000 اكسبير على الشيل ناسيونال 5000 اكسبير نساء ورجال تمكنوا انهم يبدلوا لا رياليتي ديالهم، يوليو دي بروفيسيونيل في هذا الدومين هذا ديال لو غان ريزيدوال. الوغ هاد لي بروفيسيونيل هادو اليوم اجتمعوا وقررنا وسيليكسيونينا لا كومباني فيوتورنت. Alors la INT علمتنا une philosophie résiduelle اللي اليوم غنبارطاجي معكم 2 minutes. C'est quoi le gain résiduel وشنو هو الفرق ما بين le revenu linéaire et le revenu résiduel. Alors le système linéaire هو اللي كنعرفوه حنا كاملين كما قلت قبيله، يعني وظيفه كنتوظف كنخدم من 30 حتى 40 عام ديال الخدمه باش كناخذ اون روتريت. عندي ان شيف، عندي ان اورير فيكس، وعندي واحد الشهر ديال الفاكونس، خصني نخدم عام 11 شهر باش ناخذ شهر ديال الفاكونس اللي كنحس به فري، كنحس براسي انني عندي داك الحريه داك الشهر. هذا سي 90% ديال الناس كيخدموا في لو سيستيم لينيير. مي كاين ان سيستيم كي سابيل لو سيستيم ريزيدوال اللي هو في لا بروميير فاز كدير لا كونستركسيون ديال طون بروبر بروجي من 2 à 5 ans. من 2 à 5 ans خدمه مره واحده كديرها في حياتك متقونه محكومه كتعطيك لانديبوندونس فينونسيير. ما كنهضرش على لا ريشيس، ما كنهضرش على الفلوس، اتونسيون، انديبوندونس فينونسيير سا فو دير دير بوقتك ومالك. ما كنهضرش على الوقت اثمن من الفلوس. الثانيه الا مشات ما كترجعش، الدرهم الا مشى كيرجع، مي الثانيه الا مشات ما كتعوضش. الوغ شنو هي هاد الخدمه اللي غادي تعطيني لانديبوندونس فينونسيير؟ انني نتحكم في وقتي، نتحكم في وقتك وفي مالك. كاين بلوزيغ كومباني اللي كيعطيونا هاد لوبورتونيتي هادي. اليوم اون بريزونت فيوتورنت، وقبل ما نبريزونتي لو سيستيم ديال فيوتورنت ما كرهتش نبارطاجي معكم علاش هاد لي زيكسبير هادو راه ماشي بوحدي اللي اختاريت فيوتورنت. كاين دي زيكسبير على الشيل انترناسيونال اون سيليكسيوني فيوتورنت. كاين ان بوركوا. اوكي. الوغ كما كتشوفوا فيوتورنت هاد لي لوغو اللي كتشوفوهم، باش نلخص عليكم ليكسبليكاسيون ونمشيو كلنا فاهمين. فيوتورنت بحال فيسبوك، سي ان ريزو سوسيال. ا بارتير دو لا
عنده des applications, عنده des produits multimédia, عنده des sites web que tu peux créer des sites web avec le système FutureNet, plusieurs produits. اليوم احنا غادي نتكونسونطراو على le réseau social. L'idée ديال FutureNet هي par exemple نتوما كاملين كتعرفوا ان الفيسبوك حنا كاملين كنعرفوا ان الفيسبوك il génère des billions de dollars لا بوبليسيتي اللي كتدخل ليه باسكو اكثر من نص ديال العالم داخل في الفيسبوك. الوغ اليوم FutureNet اليوم فيها 4 مليون ديوتيليزاتور 4 millions d'utilisateurs. L'objectif, ce n'est pas faire la concurrence de Facebook, non, mais FutureNet qui خلص les utilisateurs ديالو. يعني une fois تكون عندك la plateforme تشاطي مع صاحبك تبوستي une image تكري un profil غير le fait انك تكري البروفيل ديالك tu génères des centimes. Bien sûr, ما غاديش تربح 5 مليون في النهار وانت جالس كتشاطي. Bien sûr que non. Mais FutureNet, à part ça, كتعطينا l'opportunité d'avoir une indépendance financière. يعني نقدروا نديروا البروجي ديالنا في وسط FutureNet. Comment? Alors c'est pour ça قبل ما ندوزو لهذا لو كومون هذا نرجع عاوتاني علاش قلنا سيليكسيوني FutureNet. FutureNet les créateurs ديالها, les fondateurs ديالها, Stephen Morgenstern ou Simon Romana, هاد les deux, ce sont un Polonais et un Allemand, des experts أكثر من 25 عام في الدومين ديال الماركتينغ دو ريزو. Ils ont créé la compagnie parfaite avec l'idée parfaite. Alors, parmi les réalisations et les reconnaissances اللي غادي نقدروا نشوفوهم اليوم على FutureNet اللي كاينين بزاف انا غادي نبارطاجي معكم شي وحدين فيهم. اللي مثلا اليكسا سي ان سيت ويب اللي كيكلاسي الشركات اللي كيخدموا بالسيستم ريزيدويال. كنقدروا نشوفوا اليوم ان FutureNet اللي كلاسي دوزيام parmi des entreprises اللي عندهم 20 30 40 عام في لو مارشي. كنلقاو ان FutureNet عندها seulement 4 ans و elle est classée دوزيام. هذا كيبين لا فيتيس باش غادا لان كما ذكرت قبيله خدامه دي برودوي اللي عندهم علاقه بالوقت ديال دابا اللي الناس كيستعملوهم يوميا. alors c'est pour ça succès il est vraiment assuré parce que هي ديما غادا مع لا توندونس. FutureNet كنلقاو FutureNet فونداسيون. نخليكم تدخلوا اليوم على الانترنت تقلبوا على مثلا FutureNet فونداسيون FutureNet سبور. FutureNet فونداسيون غادي تلقاو انها دارت اون كونفونسيون ريسامون مع لي ناسيون اوني. ميم غادي تلقاو فيديو ديال رونالدينيو كيهضر على هذه المساله هذه. FutureNet سبور كتدعم لي زيكيب وعندها دي بروجي سبور, عندها دي انفستيسمون في دي زيكيب مثلا شتوتغارت في المانيا. يعني توت اون كومباني اللي خدامه في حوايج اللي كنشوفوهم حنايا يوميا كنتكروازاو معاهم. الي بريزونت كتانفيستي فيهم خدامه فيهم. كتشوفوا هنايا معايا في الصوره FutureNet بارفان FutureNet مارك كافي. والحاجه عاوتاني اللي سالات معايا هما لي فرانشيز. انك كتقدر دير فرانشيز ديالك اللي هي كافيتيريا او لا ريستورون ديال FutureNet. فرانشيز FutureNet. اوكي الوغ هنا ندوزو solve الموضوع. Comment gagner de l'argent avec la campagne? FutureNet وسط منها كاينين 3 بروجي ريزيدوال. 3 بروجي ريزيدوال اللي كيعطيونا لانديبوندونس. On commence à gagner de l'argent dès le premier jour. Mais pour avoir une indépendance financière, bien sûr, c'est 2 à 5 ans de travail. Alors, FutureNet, Future Ad Pro et Future Network. FutureNet هو لو ريزو سوسيال ديال لا كومباني اللي هضرنا عليه, هو العمود الفقري ديال البروجي اللي غادي نبريزونطيو اليوم في هذه لا فيديو. من بعد غادي يجي فيديو واحد اخر ديال Future Ad Pro اللي هو l'investissement اللي sans avoir un réseau tu peux avoir une indépendance financière. Et Future Network اللي هي لا كريبتوموني ديال لا كومباني حتى هي غادي تكون عندها لا فيديو ديالها. الوغ اليوم كما قلنا غادي نهضروا على لو ريزو سوسيال FutureNet كيعطينا 7 manières de gagner de l'argent. هاد الثلاثه الاولين سي un compte free. عندك un compte free tu peux gagner des centimes, tu peux générer un petit peu d'argent. Compte free, tu postes des photos, تطلع commentaires, j'aime, ajouter des amis. Alors هاد الموفمون هذا راه il génère de l'argent. راه كيفاكتوريو فيسبوك الملاير غير على هاد الشيء هذا.
Maintenant, la compagnie, elle partage avec nous les gains ديالها. Alors, pour avoir une indépendance financière, ou le projet Vostok Future Net, c'est à partir du numéro 4. 4, 5, 6, 7, ce sont des vrais gains. Alors, pour accéder à le projet de Vostok Future Net, je dois être un membre premium. Alors, premium, pour être un membre premium, c'est à partir de $10. Jusqu'à 1685 bien sûr كل واحد والبينيفيس كل باك من هذو البينيفيس ديالو. alors كل باك يعطيك دي ميديا $10 مثلا كيعطيك 1000 ميديا بوينت او لا ملتي ميديا بوينت. هاد الميديا بوينت هادو هما اللي كتشري بهم لي برودوي ديال لا كومباني لي زابليكاسيون لي برودوي ديالهم. كاين دي جو كاين بزاف ديال المسائل اللي غادي نقدروا حنا نستعملهم او الناس اللي في الريزو ديالنا يقدروا يستعملوها. واحد جايين دوطخ برودوي كيما انونساو اليوم واحد لانونس جديد جايين دوطخ برودوي ادوكاتيف بزاف ديال المسائل فريمون تري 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 انتريسون. اوكي الوغ هنا غادي نهضروا اليوم حنايا على لو باك ديال $185 ما كثيراش كنخلصوها مره واحده في الحياه. اتونسيون كنخلصوها مره واحده في الحياه. اون بو افوار دي غان انفيني à travers d'une seule fois, d'un seul paiement اللي كنشريو به $185 كنشريو به le pack exclusif ديال Future Net. اوكي alors d'abord هذا le pack هذا شنو هما les gains اللي غادي يعطينا؟ قلنا كاينين 4 le numéro 4 5 6 7. اوكي غادي نهضروا على le numéro 4 friend bonus. le friend bonus هي avoir un réseau كيما عندك un réseau وسط فيسبوك. هنا غيكون عندك ان اوتر ريزو ديال نفترضوا ان معاك 3 ديال الناس خداو هما لا ميم شوز دخلوا دي زونتربرونور اترافير توا دخلوا دي زونتربرونور الفيوتشر نت. الفيوتشر نت غادي تعطيك عليهم 5% اللي غادي تجيك هي $27. هما دي زونتربرونور غادي يديروا لا ميم شوز كو توا. سي l'idéal c'est avoir 3 personnes. alors 3 fois 3 c'est 9. 5% هذا كيتسمى لو دوزيام نيفو. الناس ماشي انت اللي جبتيهم الناس ماشي انت اللي انفيتيتيهم مي جاو في لو ريزو ديالك كيتحسبوا عليك. الوغ 5% $83. هنا نبقاو حنا في لو تروازيام نيفو اللي عندك 27 بيرسون 5% حتى هي $249. هنا كان عندنا ان توتال بلوز او موان ديال $360. ان موا دو ترافاي بلوز او موان ان موا دو ترافاي عندنا $360. ماشي فلوس كثيره مي اكبر حاجه في هذا الشيء هو لو ريزو. عندك 39 ديال الناس اللي كيبارطاجيو كي انفيتيو il parle على لو بروجي موتيفي. 39 الناس اللي بغاو يبدلوا حياتهم معاك. 39,000 واحد ماشي 39 باسكو كل واحد فيهم راه عنده 1000 واحد فيسبوك. alors ça devient la multiplication غادي تبقى غادا كتعطيك une indépendance financière كتعطيك un gain énorme. تخيل معايا 6e نيفو مثلا 700 ديال الناس هذه en termes de 6 mois c'est très possible. يعني فيها واحد $10,000 ديال هادو بسته بهم واحد $10,000 دو غان بلوز او موان. انت tu n'es pas bloqué في 3 الناس. حنا عطينا ليكزومبل بثلاثه تقدر تجيب لانفيني باسكو انا نوريك كيفاش كتربح بطريقه انفينيت. الوغ حنا غادي نتخيلوا انك جبتي 6 ديال الناس اللي انت غير في 6 نيفو نحسبوا غير 6 نيفو 6 mois دو ترافاي ماكسيموم جبتي $10,000 بلوز او موان. مي 6 ديال الناس الاولاني جاب 8 والثاني اللي معاك جاب 6 والثالث جاب 6 والرابع جاب 4 والخامس جاب 4 ولو ديرني اللي يلاه وصل جاب 2000. اوكي هذا ليكزامبل. الشركه غادي تعطيك 50% ماتشينغ بونوس اللي غنهضر عليه هنا. 50% بور لي بيرسونال بارتنر الناس اللي جبتيهم نتايا بطريقه ديريكت كتاخذ عليهم ماشي كتقاسم معاهم. نو هو ربح 8000 انت غادي تربح 4000. 50% pour chacun. علاش؟
باسكو انت اللي بارطاجيتي معاه لو بروجي، باسكو انت اللي حضرتي معاه لي فورماسيون، باسكو انت اللي بريزونتيتي ليه للناس ديالو وعاونتيه مع الناس ديالو. هذا سي انكرويابل باسكو الشركه كتجعلك انك ما تسمحش في الناس ديالك وتشد في يديهم باش كلشي يوصل للسكسي وكلشي يوصل للاغراض ديالو. الوغ الا حسبنا هادو كاملين بلوز او موان 15000 دولار ماتشين بونوس، انت ربحتي 10000 بلس 15000 اللي كتجيك 25000 دولار. 25000 dollars et un total plus ou moins de 1000 personnes. Alors 1000 personnes غادي يخليوك انك توصل لهاد 59000 كتولي تشوفها بوسيبل، حيت في الاول ملي كتشوف راسك بوحديتك كيفاش غادي تجيب 59000 الناس سي امبوسيبل، بيان سور سي امبوسيبل، مي اترافيغ ان ريزو. شوف انت الفيسبوك راه وصلوا ليه ما عرفتش شحال من يوتيليزاتور في العالم كامل، فيه بدا بواحد بيان سور. الوغ بهذه الطريقه كتولي الماتريس كامله الى عمرات جوسكا ديزيام نيفو، كتعطينا هذا الرقم اللي في الاول كان كيبان لينا خيالي. بهذه الطريقه هذه سي تري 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 بوسيبل. الوغ اون بارل دو 800000 دولار، اكثر من 800000 دولار بيان سور لا 2 ans de travail كما قلت في الاول entre 2 et 5 ans de travail. الوغ هنا كيتطرح عليا السؤال سي هلالي، واش je peux gagner غير jusqu'à le 10e niveau؟ non. alors هنا غادي نشرح واحد الحاجه اللي كتجعل ان هذا السيستم ماشي بيراميدال، ماشي هرمي. صافي دير انت الا جبتي ثلاثه، واحد من داك الثلاثه يقدر يديباسيك، يقدر يربح اكثر منك ميم هو تحت منك في الريزو، باسكو سينو سا سخا بيراميدال او ماشي قانونيه. alors باش تكون قانونيه كتكون ملتي ليفل ماركتينغ. ça veut dire ان الانسان اللي جا تحت منك يقدر يربح اكثر منك. وسي بور سا مثلا هضرت على الماتشينغ بونوس، انت مثلا جبتي ثلاثه الناس غتاخذ 50% على كل واحد. هذاك اللي تحت منك ستان كراك جاب 40 واحد غادي يربح 50% على لي كان، ضرب 40 واحد هو فاتك في لو كان وغادي يفوتك في لا كاليفيكاسيون. الوغ اون فوا انت كتكاليفي لا tu commences à toucher jusqu'à l'infini. لي كاليفيكاسيون اللي غادي نهضر عليهم من بعد هما لي كريتير ديالهم، نهضر عليهم في فيديو واحد اخر باش ما نطولوش هاد لا فيديو هادي. لي كاليفيكاسيون tu touches من 1% انفينيت على الريزو ديالك jusqu'à 7% انفينيت على الريزو ديالك. ولا ديرنيير كاليفيكاسيون كتربح 5% وول بول، ça veut dire 5% chiffre d'affaires. C'est énorme. C'est une vraie indépendance financière. Alors, آخر حاجة هو le plan carrière. Le plan carrière الشركة كتعطيك جوائز à travers des points، الكومول ديال لي بوان اللي عندك. Alors chaque دولار عندك في الريزو، في لو ريزو كامل، مثلا دخل معك واحد ب 10 دولار، alors عندك 10 ديال لي بوان. دخل معاه هو واحد ب 1000 دولار، عندك 1010. 10 زائد 1000 بوان. à part les commissions اللي كتربح عندك un cumul des points. هذا الكومول دي بوان كيعطيك جوائز من ابارتيغ سمارتفون جوسكا اون بورش باناميرا. بيان سور هنا عندك لي كريتير ديالهم، مثلا بورش باناميرا خاصك 3,500,000 بوان، 5000 personnes في الريزو. بيان سور là c'est pour ça je parle de 2 à 5 ans pour avoir une indépendance financière. هذا c'est un rêve possibilité. rêve mais c'est possible. c'est possible. امبارح شفنا في الصوره ديال اون شينواز، ما بيان سور ما عرفتش على سميتها، اللي elle a gagné le BMW 3. الوغ السؤال اللي كيتطرح علاش هي وي وحنا نو؟ الجواب كاين واحد، باسكو هي طاقت. باسكو هي من شافت هاد لا بريزونطاسيون عطات لراسها فرصه de réflexionner, de chercher et de se dire علاش انا ما نوصلش لهاد لانديبوندونس فينانسيير اللي كنسمعها. La présentation elle a duré 20 minutes, mais elle peut changer. La formation ou la présentation elle peut changer des vies. Des vies. Ça me fait énormément plaisir. Ça me fait énormément plaisir de voir des gens avec le succès à travers le système ou à travers un autre système. ماشي شغل. المهم اننا
نلقاو d'autres alternatives اللي تعطينا السكسي لينا ولناسنا. اخر حاجه غادي نهضر عليها هي لا بروشين كونفونسيون في دبي فيوتورنت دبي 2019 pour fêter les nouvelles qualifications. الناس اللي غيكاليفيو انت اللي كتسمعني pour la première fois tu peux être avec nous تقدر تكون معانا باسكو ان شاء الله الرحمن الرحيم انا غنكون pour représenter mon pays غادي نكون ان شاء الله وماشي بوحدي بيان سور غنكون مع ليكيب ديالي. السؤال اللي كيطرح واش انت او انت تكونوا حاضرين c'est une possibilité. C'est pour cette raison بديت لا فيديو بالرايه المغرب في المكسيك باسكو انا واحد الوقيته ما كنتش طايق انني جو في ريبريزونتي لو ماروك في المكسيك لو سيستيم ريزيدوال هذا لو سيستيم اللي كنهضر فيه. الوغ اليوم جو vous invite à une réalité, je vous invite à une compagnie réelle et je vous invite باش تبداو تحققوا فيوتور باش تبداو تبنيو الفيوتور ديالكم افيك فيوتورنت. ديرني بوين اللي انا غنبارطاجي معكم ديرني بوين اللي انا جعلني انني نثق في هاد لا كومباني 1000% هما لي فرير سينكلير. لي فرير سينكلير ديجا دي توب ايرنر في الام ال ام رقم واحد في لي غان كانوا كيربحوا ما بين 2 et 8 millions de dollars mensuels. Ils ont arrêté finalement, ils ont arrêté multimillionnaires, ils ont arrêté ça fait 2 ans ou ça fait même pas 3 mois. Ils ont adhéré à FutureNet. Ils ont sélectionné FutureNet. تماك فين عرفت انني انا وانت او انتي شركه قويه شركه فيز لو فيوتور. البارح بارطاجوا معنا ان ميساج pour les nouveaux produits اللي جايين pour la vision ديال لا كومباني فريمون سي انورم. الوغ هذا كان غير واحد الشرح سطحي ديال لو بروجي FutureNet. قلنا FutureNet فيها 3 بروجي. FutureNet, Future Ad Pro, c'est l'investissement qui a fait 20% sans avoir un réseau. Et le troisième, c'est le Future Coin. Alors, هذه la vidéo كانت FutureNet. إن شاء الله تكونوا معنا les vidéos الجايين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا.